We are ready. Hello guys. Welcome to my channel. يلا بلش. Hello guys, welcome back to my channel. الجديد هنا، لا تنسون تسوون subscribe و thumbs up اذا راح تحبون هذا الفيديو. سوي thumbs up. اليوم وياي هلا علي. اخويا. معاكم. اللي ما يعرف علي، علي اخويا. اليوم راح صار نسوي لي وياكم هواي ما شايفكم شله. Guys، اليوم راح نسوي وياكم challenge اول مرة بحياتي اجربها. انا احب اكل الفشي حار بس مو مو كلش حار. لا، مو حار. Okay، هاي النودلز كتبت على جوجل the hottest, the spiciest noodles, ramen noodles، كان يطلعوا لي هاي. سويت order ووصلتني، اول مرة اجربهم. اللي يعرفني يعرف انه اني ابد ما اكل هيك اشياء. سباكيتي. سباكيتي؟ I don't think it's spaghetti. Yeah. يعني it's noodles. Already طابخه اني النودلز مالتي هنا، بس ما حطينا عليهم لا spices ولا اي شيء. هنا ال spices هاي وهاي. وهذه. اتصور هو هذا الدمار. ال challenge انه لازم نحطه كله، فراح تصير كلش حار، spicy times 2. اكو طبعا times 3 اكو. ال times 3 sold out، يعني ما موجود بالسوق. كل هذا نسوي challenge. طبعا جايبين لبن. لل emergency. والانصماط حيصير، فانا جايب جاجيك مال البارحة. Are you ready؟ تعال تعال قبل ما تبرد. طاسه كلش حلوة. بالعافية عليك، تمتع بيها انت وانت تاكل. علي، I need help. دشي. قربها قربها. اعلى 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 اعلى. Okay، احنا ليش ما جبنا napkins؟ خاف نبكي جديات. هو احنا نبكي، احنا المفروض نجي شوي napkins. علي، جيب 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 مالتي طاسه. اعلى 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 اعلى. عافية. اوه، okay. هاي شوي. تعال احط لك شوية مي. لا، ماي المي اتوقع. انا اريد شوية مي. اسوي ناشفة صراحة، حر هيجي ترى. صدق؟ I don't know. بكنيس ولا شو اسمه؟ بولدوك. كل واحدة واحدة لما يصير cheating، فالمخاط والدمع كلها بكنيسة واحدة، اقتصاديين. For real. Bulldog. Okay. It was Korean, so Okay. Bulldog. Bye. شي شكله ما زين الصراحة، يعني شكله يعني سم سم. باع اللون. اوه، شمي. ترى ريحته طيبة. هو صراحة صح طيبة، ذكرني شبس. اوه. That's it. كامل. خاف يطفر بعيني. Wow، اذا يطفر بالعين هذا يحرق يمكن. اني مالتي بي مي. Oh no. ودي احلى. باعوا. غارت غارت. ليش ايه. غيرت؟ هاي شنو؟ شو اسوي هسه؟ قلت ليش اعطيهم وياهم مي. مالتي صار احمر. مالتي صار باعوا بي مي شوية. الاعشاب حاطين بيها شنو هذا؟ سمسم. سمسم. سمسم وشعريه. مو لا. شعرية. Seaweed. Seaweed. مع مالتي شلون صار مع مالتك؟ ايه. Actually no، مالتي احلى. Picture picture، يلا روحي بلش. اخاف انت تبلش. دائما انا ابلش بالاكل. I know، it's مالتي الفيديو مو مالتي. تشوفون guys؟ Okay. ها، لحظة. You cannot، ما تقدرين تاكلين اللبن لحد ما نخلص اقل شيء نص. اقل شيء. ما توقعتها منك علي. يلا. يا جماعة، فكري انه هو شنو؟ كاتشب. Smells really good. جماعة، مكتوب عليها حلال، لا عبالكم. والله مكتوب عليها حلال. انا اسوي شلون لحم بيه بس حلال. وين؟ هي هذا حلال وجامع. شفتي اذا تحترق already. لا لا لا، حارة علي. حارة، كان المفروض قطع الدجاج وياها. يباعين ما قطع الدجاج. يلا علي. ورا ما تنبلع تصير احر. يلا يلا، احنا لازم نكمل نص على مود نلحق على الدجاج. انا متى اقدر؟ متى اقدر؟ لا تمشي. ما يشوف واحد يحكي وياكم هسه، بس باعوا المخطان ينزل والدمع تنزل. انا جديات ما دار اركز ترى guys، الدموع دا تنزل لا اراديا، والاشياء اللي تنزل من الخشم لا اراديا. بس راح احاول اكل بسرعة لان دا اكل اني بطيء، احس الحرارة تطول بطيء. طبعا اكلت اكثر من النص. علي what the hell؟ ما اقدر، عيني قاعد تاذيني. انا كنت اخاف. انا اكلت نص بس ناكل. no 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 no، ما يصير. شنو ما يصير؟ انا هم اكلت نص. لا ما اكلت نص. كنت ربع. ناكل شاشيك. That's not fair. دقيقة. Oh, boy. Let me tell you something. علي. شنو باكلين؟ لا راح اخلص. علي انا اكلت اكثر منك. بالعافية. راح اتفل. علي طيري كلسة ثانية. صار لعبان نفس والله. يغسل وجهه، يغسل. اخلصه كله؟ خلصيه انت هم شرف. يلا هسه خلاص. I'm gonna challenge the challenge. اسوي challenge لل challenge مالتنا. ها بس انت لازم شنو حتى تشربيه. لا ما اشرب، لو ما ادري شو يصير. مستحيل، no way. يعني معناها اني ماكل الصوص اكثر منك. It's okay, I don't care. باي يلا من يلا انت وياي من ياهو مالته احار. شو قرب؟ يلا ها باع مالتي كانت تسبح بالصوص. مالتي اصلا الصوص. يعني come on. جديات. والله بلاعيمي راح تقوم. صراحة حلقة تعود. خلصناهم. خلصت. أنا راح آكل لبن. الله الله لك شنو؟ اللبن ولا أطعم، يعني أطيب من هيك لبن ما بايقه بعد. I'm good. خلص اللبن. You think so؟ أول شي guys أنا ما أحب ال noodles، okay؟ فأكلتها وياكم هاي بوحدها challenge because I don't like noodles. علي بعد دا ياكل اللبن مالتي. خلصنا challenge guys، اتمنى تونستوا ويانا وحبيتوا هذا الفيديو. اذا تونستوا ويانا وحبيتوا هذا الفيديو، لا تنسون تسوون thumbs up و subscribe للي بعده ما مسوي subscribe. انا احبكم كلش هواية واشوفكم على المرة الجايه. bye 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 شله.